بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن سورة النازعات، ترتيبها 79 في المصحف الشريف، وترتيب نزولها 81. عدد حروفها 762 حرف، وعدد كلماتها 179 كلمة. الآية من 1 ل 14 بتتكلم عن أهوال يوم القيامة. عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال أن مشركي مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قيام الساعة، وكان ذلك استهزاء منها، ويطلبون منه أن يحدد وقتها وأن يعجل قيامها. فنزل قوله تعالى: يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكرها. ده اللي نزل في أسباب نزول سورة النازعات. أما السورة في مجملها لم ينزل فيها أسباب